الناس اللي بتصور، الناس اللي بتصور كده الحريم، والناس اللي بتصور صوب الحريم يرفعوه في الميديا كشف يا حماد، انتوا حاسين بشنو؟ والله سؤال انا قاعد يجيني في راسي، انت حاسس بشنو لما تصور لك كرعين مرة او تصور لك صلب مرة حاسس بشنو انت؟ حاسس بشنو؟ وريني الاحساس اللي حاسس بيه شنو؟ بتصور الحاجة دي ترفعه وكشف يا حماد وكشف يا جان وكشف، حاسس بشنو انت يا زول؟ ها؟ وبعد ده والله العظيم ده ما المشكلة، المشكلة انه في ناس بتخش وتعمل تعليق، تعمل قلب، تعمل مشاركة، دي الحاجة اللي بتغيظها. لا عامل له قلب ومشاركة ليش نو، عامل له تعليق ليش؟ يعني انت بتنشر في الرذيلة وتنشر في الفوضى وتنشر في قلة الأدب، ها؟ عشان تشوف أمك وأختك والشفع الصغار الأطفال الصغار عشان يشوفوا قلة الأدب دي بتنشر فيها، ها؟ بتعلق لواحدة بتسب الدين وتعمل لها مشاركة وتعمل لها قلب أحمر، تشهيرة عشان ثبت الدين، بتعلقوا لها تعاليق ما بتقيف، وتعاليق كلها ضحك واستهتار، وتعاليق يا ريت لو فيها تعليق سمح. يا اخي المواضيع زي دي لما تشوفوها لا تعملوا عليها قلب، لا تعملوا عليها مشاركة، لا تعملوا عليها تعليق، هزوا راسكم كده وامشوا خليها بدل تشهيرها للاطفال الصغار، تبقى ده تاريخ. والله نحن بعدين تاريخنا كله حيكون في السودان، ناس العواليق اللي سيمين ما بعرف اساميهم ذاته، يعني ديل لما نشوفوهم بعدين يقولوا لنا ديل بنات السودان، لما يجي الاجيال الجايه بعد 100 سنه ولا لورا بيجي يشوف الاشكال اللي بتسف في الدين وتقل دبا في الميديا دي، وانتوا قاعدين تعملوا لهم مشاركه ما بتخيلوا. كشف يا حماد شايب لك كده عمره وبعد ده عامل له مشاركه، ما بتخيل. انت حاسس بشنو؟ وريه الاحساس اللي حاسس بيه شنو؟ المواضيع السمحه والمواضيع التوعويه والمواضيع الدينيه ليش ما بتعمل لها مشاركه؟ تعمل لك قله الادب بس، تعمل لك التفاهه والعفن، ده بس الفالح فيه. شايل منشر لك نت ب- بقروش عشان دي تعايل العفن ده وتعمل له مشاركه، اتخيل. اقسم بالله العظيم انا قاعد اخيل، والله العظيم انا يجي زول لما نشوفه ناشر حياه زي دي قاعد اخجل، والله اقسم بالله قاعد اخجل عليه، بخجل عليه اهله وبخجل عليه تربيته وبخجل عليه اطفاله ذاته. واحد تلقاه زول كبير يشارك له مقطع حق واحده بيسيب في الدين، ويشارك له مقطع واحد مصور له مره من ورا، يشارك المقطع ويعمل له عليه تعليق. يا خالق الله يا اخي، يا خالق الله يا اخي ارتقوا يا اخي على ابوك ولا ابو اهلكم.